يستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. وإن إن استعجال السيئة قبل الحسنة بالنسبة للشخص أو للجماعة دليل حمق الاختيار في البدائل، فلو أنهم يرادوا الاستعجال الحقيقي النافع لهم لاستعجلوا الحسنة ولم يستعجلوا السيئة، ولكن الله أراد أن يدللنا على أنهم حينما اختاروا الكفر على الإيمان فساد طبع في عقولهم، ويضرب المثل بأنهم يستعجلون بالسيئة قبل الحسنة. وقد خلت من قبلهم المثلات أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، يعني مش أبدأ به، ده المسألة واضحة في كل من كذب الرسل سابقا يعمل فيهم عذاب الاستئصال، ولكن رحمة الله لأمة محمد صلى الله عليه وسلم من عذاب الاستئصال. ولذلك تجد قول الحق سبحانه وإن ربك، كان يقول وإن ربهم لذو مغفرة، يعني يغفر لهم، ده بيقول وإن ايه ربك أسند الربوبية ليه، كأن المغفرة جاءت من أجل محمد، وما كان الله ليعذبهم وأنت فيه، ورحمة للعالمين. وقلنا أن الحق سبحانه وتعالى ما عملش عذاب الاستئصال أمل أن يكون منه كما قال رسول الله لعل الله يخرج من إيه؟ من أصلابهم من يقول وضربنا المثل. أبو جهل الله موقف العداء الشرس من رسول الله صلى الله عليه وسلم ينشأ من مين؟ عكرمة بن أبي جهل. عكرمة بن أبي جهل اللي في الحرب لما يضرب قبل ما يموت أخذه خالد بن الوليد وكان قائد المعركة عليه، فنظر إلى خالد وقال له أهذه ميتة ترضي عني رسول الله؟ أخذ عكرمة بن أبي جهل. يجي مثلا خالد بن الوليد واحد يزعل اللي نفد منه كان نفسه يقتله، انه تقتله ليه؟ ده ربنا متدخل وذكر. يبقى اذا ما نقولش ان بعض الصناديق نفدوا من القتل، ده نفدوا عشان ايه؟ عشان هم لهم دور معاه والعظمه بتاعتهم هتبان فيما ايه؟ فيما بعد. وان ربك الذي رباك على عينه وصنعك على عينه هو اللي غفور رحيم. يبقى كأن المغفرة والرحمة للناس جاء من مين؟ من آثار ربوبية الله لمحمد صلى الله عليه وسلم. وإن ربك لذو مغفرة وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. مغفرة للناس على ظلمهم، أم قال لك مع أنهم ظالمون، مع أنهم إيه؟ ومع ذلك إيه؟ يغفر له. والله أفرح بتوبة عبده المؤمن من أحدكم وقع على بعيره وقد أضله في فلاح. ربنا يفرح بالعبد لما يرجع لربنا كده، ربنا يفرح من واحد يقول استغفر الله العظيم. ولذلك ساعة ما الواحد يستغفر الله الذي يعير إنسانا بذنب استغفر الله منه آثم. يا أخي انت مالك؟ أنا عملت ذنب واستغفرت صاحب الذنب، قلت له استغفر، ما تقولش اوعى تقول لي بقى حاجه ثانيه، لان انا ايه؟ استغفرت خلاص، مالكش بقى انت ما تحكمش نفسك. يعني على ظلمهم. وقال لك ايه؟ استعمال بعض الحروف بدل بعض. العلماء يمروا عليها كده يقول لك ده على بمعنى ايه؟ نعم. طيب يقول تعالى ان اردنا الدنيا على من 3 حروف ومع من حرفين، يبقى الجزء أخف من حرفين. وليه يشيل بقى الأخف كده ويجيب لي عدد الجنة؟ ده لازم لها ايه؟ لازم لها ايه؟ طب ما قالش بالقرآن ويطعمون الطعام على حبه أي مع حبه، أي مع حبه. يطعمون الطعام مع ايه؟ يطعم الطعام وكرهه او ارزله او بتاع ده، لما يطعم الطعام على حبه ادي مع حبه تبقى على صحيح بمعنى مع. لكن لازم نعرف ايه الشيء
يجي مع دي نفس المعنى ويجيبنا على اللي عايز التأويل. انك قلنا ربك له مغفرة للناس على فكأن الظلم من الناس يقتضي العقوبة، ولكن رحمة الله تسيطر على العقوبة. وإن ربك له مغفرة للناس ايه؟ هي عدة مع ظلمهم بس جابت على كمان، يعني الظلم عايز عقوبة. ايه اللي يقع على الظلم؟ رحمة الله. ويطعمون الطعام على حبه، كل شيء يحب الله عنده من الطعام، بس إرادة الإطراء إرادة الكرم تعمل ايه؟ تطغى على الحب. يبقى مع ده صحيح، انما على زايدة بمعنى ايه؟ ولذلك قلنا هناك عند قوله سبحانه وتعالى لأصلبنكم في جذوع النخل. قال لك في معناها لأصلبنكم على جذوع النخل، برضه هنقول على 3 حروف وفي حرفين 2، ودي نص في المعنى ودي مش نص في المعنى، هنقعد نقول ايه اللي يخليه لازم هذا. قال لك لا. ولذلك انت لما تيجي واحد يفسر يقول لأصلبنكم في جذوع النخل اي على جذوع النخل يسكت يبقى ما اداش المعنى. لأصلبنكم في جذوع النخل معناها لأصلبنكم على جذوع النخل تصليبا قويا يشد فيه المصلوب على المصلوب عليه حتى تدخل اجزاء المصلوب في المصلوب فيه. شوف قد ايه ده كلمة فيه جابت كل هذا المعنى، فعدل عن هذا اللفظ الى هذا الايه؟ الى هذا اللفظ. وإن ربك الذي مغفرة للناس على ظلمهم. اوعى تفتكر بقى ان القضية دي عنه احسن من المتنمرين بقى ياخدوها بقى يقول لك لا وانه لشديد العقاب. وان ربك لشديد الايه؟ لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا انزل عليه آية من ربه. الله، لولا انزل عليه آية من ربه. احنا قلنا زمان في لولا ولولا الاثنين زي بعض لهم استعمالات في اللغة. ان دخلت على جملة اسمية لولا زيد عندك لزرتك، يعني امتنعت زيارتي لوجود مين؟ يبقى لولا هنا حرف ايه؟ امتناع للايه؟ لا لوجود، ده امتنعت عن الزيارة لوجود زيد عندك. خلاص على الاول. يبقى قبل ان دخلت لولا على جملة اسمية يبقى معناها حرف امتناع بايه؟ لوجود. امتنع زيارتك له لوجود زيد عنده. لولا انتم لكنا مؤمنين، يبقى امتنع الينا بايه؟ لوجودكم. لولا الجند يمسكه لساله، يبقى امتنع ان يسيل. لولا الجند يمسكه ايه؟ لساله، يبقى امتنع سيلانه لوجود مين؟ الجند اللي هي في ايه؟ كلام على الاول. طب واذا دخلت على جمله فعليه، ادي الجمله الاسميه دخلت على جمله فعليه يبقى معناها ان الناطق به يحب ان يحدث ما بعدها. لولا زرت فلان، لولا عطفت على فلان، يبقى بيحبه على مين؟ على الايه؟ بيحبه على الايه؟ لولا جاءوا عليه ب4 شهداء. اكن اذا جاءت على جمله اسميه يبقى امتناع الوجود، ان جاءت على جمله فعليه يبقى معنى ان المتكلم به يود ان يحدث ما بعدها ويحب عليه ويحس. لولا زرتني، لولا لقيت فلان، لولا سفحت عن ولدك، لولا ذاكرت دروسك. الله، يبقى بيحب ويحس عن مين؟ هكذا نشوفها من اول نوع هنا. ويقول الذين كفروا ما يقولون لولا انزل عليه آية من ربه. طب بدون فاهمين يبقى معناها انه عايزين ايه؟ تنزل آية من ربه. يحب ان تنزل آية من ربه، ده كلام في الظاهر. برضه لو جت آية برضه
هل عنده من ايه؟ انما هو كلام لولا انزل عليه آية ربه دل على انهم يطلبون آية والآية المطلوبة لصدقه على انه ثابت في البلاغ تبقى المعجزة. لولا انزل عليه آية من ربه أي جاءت على يده ايه؟ معجزة من الله. من المعجزة اللي عندكم دي ايه؟ لكنهم مش معترفين بمسألة الايه؟ القرآن ولا بالمعجزة القرآنية. ليه بقى ما انتش معترفين به؟ طب نشوف كده. ده انت قلة فصاحة وقلة بلاغة وقلة أدب وقلة بيان وقلة أداء رائع وبتعملوا دوائر تعلقوا قصائد على الكعبة ويقولوا ده فلان بقى خطيب القوم وفلان بقى القبيلة فلان بقى عندها شاعر وعندكم الفن ده هو اللي ايه انتم مسيطرين عليه. فلما يجي القرآن من جنس نبوغكم تقولوا الجيل من آية مش من جنس نبوغكم. طب عايزين ايه زي ايه؟ زي موسى يعمل عصاية وبتاع، زي عيسى يعمل كذا كذا. الله، طب ده انتوا مش نبغيت النفعة دي، ده انتوا كنتوا تردوا تقولوا الله نحن لو تعلمنا الحكاية دي ايه؟ كنا عملنا. الله، اذا الخلق بتاعكم بتردوا المعجزة اللي جاية مناسبة لكم وعايزين معجزة مش مناسبة لكم. يجي بعض يقول لك ازاي ما نزلوش الى المعجزات التانية غير القرآن؟ يقول لا لهم حق ما ينزلوش الى المعجزات التانية غير القرآن. يقول لك انه نبعت من اصابع مين؟ بين اصابع سيدنا اللي كان حفلة مش عارف الطعام قضت الايه؟ الغمامة ظلمته الضب دي مش عارف ايه والجزء يحن اليه لما نقل من بره. مين اللي اصل دي اللي ما شافهاش نجيب كفين؟ دي شافها مين؟ اللي كده النبي شاف النوم عطشانين وما نبعت من اصابعه. تبقى مين اللي شافها دي؟ تبقى كان رسول الله لم يحرم المعجزات الكونيه. معنى المعجزات معجزه كونيه هي المعجزه التي تقع مره واحده وتنتهي وهي حجه على من يراها. مش جايه ليا ولا له، انما جايه عشان تثبيت ايمان الكليه المضطربه. لما يشوفوا كده النبي والدنيا وزلزله حتى وبعدين يشوفوا الماء نبعت في لك لا ده يزدادوا بالايه؟ يزدادوا بالاستنساخ. اذا مش جايه له، فكان لهم ما نظروش بيقولوا لهم طيب انتوا رسل المعجزه اللي هي الايه؟ القران ده من جنس ما نبعنا فيه. ومحمد عليه الصلاه والسلام من انفسكم، مش كان من قبيله ثانيه ولا من لسان ثاني ولا من جنس ثاني، من انفسكم عارفين اللي لا اسئله معلم ولا علم عنه اللي بيخطب ولا علم عنه اللي بيقول كلام بليغ ولا علم عنه اللي شاعر. قل لو شاء الله ما تلوته ايه ولا ادراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبل افلا تعقلون. طب انا اسال ايه الكلام ده فيه مثلا يعني بليغه ولا انت حاجه زي تكسب بساعده ولا انت كاتبها زي ايه؟ ما عندوش حاجه دي. ولا قال لك لا يمكن كانت عنده الموهبه بس هو اجلها انت قال سن الاربعين. طب يا اخي بقى انسان راى اباه يموت وهو في بطن امه وامه تموت بعد وهو طفل صغير وجده والبيت عماله تتساقط من حوله بلا ايه؟ بلا نظام في التساقط، لا سن ولا مرض ولا اي كده. كان يؤمن على نفسه انه يعيش لحد 40 سنه عشان يبقى يفجر العبقريه ولا بعدين يعمل كده وبعدين يموت والعبقريه بتاعته وياه. ايش الحكايه بتاعته؟ ثم مين قال ان العبقريه تيجي بعد 40 سنه؟ عمر العبقريه امتى؟ في اواخر العقد الثاني واوائل العقد الثالث. انا العبقريه عمر العبقريه تيجي بعد 40 سنه؟ مفيش كلام من دي. الله، يبقى اذا انتم ما اعترفتوش بمعجزه القران ده ندب. طب ما اعترفتوش بمعجزه القران من ربنا خليكم تقعوا بلسانكم. لولا نزل هذا القران على رجل من القريتين عظيم. الله، طب ايه يبقى القران مفيش فيه كلام ده؟ يبقى المنزل عليه اللي فيه الكلام، المنزل عليه هو اللي فيه الكلام مش دي. يبقى انتوا بتغلطوا نفسكم ولا ما بتغلطوش؟ قالوا يقولوا بعد ما ينزل القران وبيتحدى ويقول العمليات دي كلها يقولوا لا. ويقول الذين كفروا لولا انزل عليه آية مكفى. اشمعنى دلوقتي انتم بنهرب؟ اشمعنى دلوقتي انتم من ربنا؟ طب ممكن يكون بيعملوا ايه رب دايما يكلمكم تبقى يعني كان الاصول دي كنت تعملوا ايه؟
ولذلك تجدهم يقولوا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك. هم قالوا ايه؟ ان رب محمد قد اجره. طب اشمعنى اعترفت دلوقتي بقى ان له رب؟ في الاجر اعترفت بانه له رب، والوصف اعتبرت بيه ايه؟ الله. لولا انزل عليه آية أو معجزة دالة على صدقه من ربه. إنما الله يقول له أنت مش بتعمل المعجزات، أنت مستقبل مني، فإن شوف الموضوع اللي مثلا اديها لك، أنت بس إيه منذر أي محذر، إنما أنت منذر. ولكل قوم كل قوم لهم هدف يهديهم بالآيات التي تناسب إيه؟ تناسب القوم. دول أمة بلاغة يبنى الايه؟ المعجزة من جنس الايه؟ البلاغة. مش حاجة تانية خالص ولا يبنى. دول كانوا يعرفوا شوية في السحر يبنى لهم من جنسه. دول كانوا يعرفوا في الطب يبنى لهم من ايه؟ من جنسه. يبقى كل قوم ايه؟ يبقى ده لكل قوم ايه؟ هنديله المعجزة اللي تناسب ايه؟ اللي تناسب قومه. وهناك بقى الحق سبحانه وتعالى واضح بعدها يا رب كده يذكر لما منعنا ان ناتي بالايات اي التي اخترعوها. مؤمن قال وقالوا يقولون ايه؟ حتى تفجر لنا من الارض ينبوع ايه؟ او تسقط السماء كما زعمت عليه، او تاتي بالله والملائكه، او يكون لك بيت من ذكر، او ايه؟ او ترقى في السماء، او تكون لك جنه من نخيل وعنب فتفجر الانهار يعني وحي من دون. أم وما منعنا أن نأتي بالآيات إلا أن كذب بها الأولين. قل قبلهم كانوا يأتون آية كذا إنهم عايزين إيه؟ عايزين كذا. طب بالذات إذا بلوا إنهم عايزين ومع ذلك إيه؟ إذا فالكفر شيء يطلع عليه ثوب العبد، نجيب له أي حاجة يعني هو عايز يدفع بس. الله مسلم عليه إيه؟ طب هنعمل إيه بقى؟ ويقول الذين كفروا لولا انزل عليه آية من ربه انما انت منزل. افهم مهمتك كويس. ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل انثى وما تغيض الارحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. كل شيء عنده بمقدار دي رد برضه اللي انت هناك يجيب المعجزة دي اللي يجيبش دي اللي يجيب دي انت كنت دي كل شيء عنده ايه؟ مش حاجة كده يعني كده. ايه المناسبة بقى في ان الحق سبحانه وتعالى يجي بعد الكلام اللي سبق يقول الله يعلم ما تحمل كل انثى، كأنه يقول انت منذر ولكل قوم هاد وهؤلاء لا يريدون الآية ليؤمنوا وإنما يريدون تعجيزك وحيصرهم لو جئنا بأي آية على الكفر وأنا عالم اللي هم ايه هيعملوه، لأنني أعلم أخفى من ذلك. أخفى من ذلك إيه؟ الله يعلم ما تحمل كل إنسان. أخفى من ذلك الله يعلم ما تحمل كل إنسان وما تغيض الأرحام وما تزداد. احنا عارفين تحمل كل إنسان يعني تحمل وتحمل البطن ايه وفي الرحم المستقر بتاع الحمل الرحم. ايه تغيض الارحام وايه تزداد. غاب الماء لا فعل غاب الماء اي ذهب، وغاب الله الماء اي اذهبه. يبقى يستعمل لازم ويستعمل يتعمل. وزاد الله الماء وزاد الماء يبقى زاد الماء وزاد الله الايه؟ الماء. ولذلك بيقول ايه؟ وكيل يا ارض ابلعي ماءك ويا سماء ايه؟ ابلعي وغيض الماء. ده غيض مبنيه للمجهول. من الذي غيبه؟ الله. يبقى غاب الله الماء ابنها بقى للمجهول وغيض الايه؟ الماء. برضه زاد زي زاد المال وزاد الله الايه؟ ما قالش ليه في سوره يوسف ونزداد كيل بعيد مش كده ولا لا؟ ونزداد ايه؟ كيل ايه؟ كيل بعيد. يبقى اذا زاد وغاب الاثنين يستعملان مرة بالموزون يعني بالفاعل بس ومرة يتعدى الى الايه؟ المفعول. طيب تغيض الارحام، 'تنكس. الله.
ينقص، انما ينقص من خلق، ولكن نسبة الشيء الى المكان الذي فيه. كلمة ايه مثلا؟ المخزن ده صوت الامر، انت نسبته الى ايه؟ المخزن. الفعل كله بنود، ولذلك تجد حد ما سويتش، تجد مخازن ما سويتش، يبقى مرة ينسب للايه؟ الفعل للمكان. يسأل القرية، وين هسأل القرية؟ القرية المباني والمساجد. يسأل المكان، انا اسأل المكان، يسأل اهل القرية. لا، ده المسألة اللي بتسأل عنها دي حتى الجدران عارفاها. يبقى فيه مبالغة، فيه ايه؟ مبالغة. وغيظ الماء طيب، ما تغيظ الأرحام. تغيظ يعني تذهب وتنقص. ازاي يعني؟ أم قال لك السقط اللي بينزل للمرأة أو المولود اللي بينزل، السقط ده يبقى ما كملش، يقال هذا ايه؟ طب كمل بس نزل، ناقص حاجة في الخلقة بتاعته، ناقص عينين، ناقص عين، ناقص ايد، ناقص صابع، يبقى دي تغيير الارحام. طب زي ابو ست يطلع له 6 صوابع، يطلع له رجلين، يطلع ولد براسين، يبقى مرة يعلم ما تغيير الارحام اي ما تنقصه في التكوين العادي او ما ايه؟ ما تزيده. او يكون النظر الى الزمن، واحد ينزل سقط يومين، واحد ينزل سقط الى 6 اشهر، وبعدين يبتدي يتولد ب6 اشهر، يتولد ب7، يتولد ب8، يتولد ب9، يتولد ب2 عند ابي حنيفه، يتولد ب4 سنين عند الشافعي، يتولد ب5 سنين عند مالك. يعني الحمل يبدا يستقل المده دي كلها. يبقى اذا تنقص المده او تزيد الايه؟ يقال ان شريك الضحاك ولد ل2 في بطن امه، وهارون بن حيان ولد ل4 سنين، ولذلك لما سميه بقى امه حامل ما بيجيلهاش العاده، ما بيجيلهاش حيل وبطنها كبير، وقعدت 4 سنين، وبعدين ولدت 2 صاحب قاموا سموه هارون، يعني شاب في بطن امه. شاب في بطن امه هارون ابن مين؟ ابن حيان. طيب اذا دي بالنسبه للمده، يبقى تغيض اما ان تغيض او تزيد بالنسبه للكمال الجسماني، تنزله ناقص حاجه من 20 ناقص 20 ناقص مش عارف ايه، او تزيله زائد عضو من الايه؟ من الاعضاء. وان اردت المده مره يبقى ب6 اشهر، مره يبقى ب7، مره يبقى ب8، مره يبقى ب9، مره يبقى بايه؟ ب2 زي الضحاك. مره يبقى ابو حنيفه بيقول الحمل 2 سنين، لان الشافعي يقول لك ما يصح يوصل ل4 سنوات، مالك يقول لك يصح يوصل ل5 سنوات. أو ما تزيد الأرحام وما تزداد، يعني تنزل 1 ولا تنزل 2 ولا تنزل 3 ولا تنزل 4. يقول لك شريك ابن عبد الله كان 4 يعني انه ولدت الايه؟ ولدت 4. وفي واحد يحدثنا التاريخ ان امرأة ولدت 40 واحد، وقال لك طب 40 واحد ازاي بقى؟ كنت ساعتها يقول يسند الدين، يقول لك يا اصل كل واحد ولد ينزل كالاسبوع. شوف بقى التكوين بقى اللي يقول لك اكل ايه؟ صابع كده. اذا دي مساله ما تغيير الارحام ولا ايه؟ ولا تزداد، اما ان يكون في الكمال، واما ان يكون في النقص، واما ان يكون في الازدياد، واما ان يكون في المده الزمن يعني، واما ان يكون في الايه؟ في العدد. هو بقى الاشكال الحضاري لما هو الله عدد اشياء لمفاتيح الغيب ال5 ان الله عنده علم الساعه وينزل ويعلم ما في الارحام. دول بقى اللي نفسهم الجنازه يشبعوا فيها لط، اللي عايزين قاعدين للدين كده هم عشان يطلعوا له ايه؟ حكايه. يقول لك ايه؟ اهو الطب عرف يقول انثى ولا ذكر، ولا تقول له تعالى بقى نمسكك كده بقى. ومن قال ان مجنون ما ذكر او انثى؟ طيب طويل ولا قصير؟ اسمر ولا ابيض ولا اصفر؟ ذكي ولا غبي؟ حليم ولا شاب
شقي ولا سعيد. يبقى انت خدت له ما على انه ذكر ولا انثى، هنخلي ما للذكر والانثى هتوافق. طلعت منه وخليه ذكر ولا انثى. طب بتعرفها امتى يا سيدي؟ بعد قد ايه؟ لكن هي عرفها قبل ما تحصل الحكايه دي. طيب انت عرفتها ازاي يا حضرة الطبيب؟ لان انا هاخد عينه يبقى ذاك ربنا يعرفها من غير ما ياخد عينه، ويقولها العبد من عبيده ويخليه انت على لسانه كده يقول لا اللسان من بطن الله محمد، ولا لسه يحيى دي بتاعت ربنا صديق، احنا بنقولها للكرامات كويس كده. وقبل ما يلتقي الزوج بالزوجه عارف انه هيجي ويسميه كمان شو التثبيت يسميه اسمه يحيى. طيب يا حضرة الفاضل انت خدت من المخلوق لله وقعدت ايه تقول، وخدت بعد ما ولدت عندك اولاد هو عارف قبل الحكايه دي خالص ويخبروا بها قبل الحكايه دي خالص، ثم انت عرفت يا طبيب وبعدين عرفت واللي مش طبيب التاني يشوفها كده يبص كده لا ولا انت حمله ما يعرفش، يبقى علم قاصر على من وعلم قاصر بالعين وعلم قاصر بالتهويل. يبقى اذا نرد عليه نقول له ايه؟ نقول له قولك يعلم ما في الارحام وما للعلوم يعلم ما في الارحام على اي شكل هو ذكر ولا انثى ولا خنثى ولا اثنين ولا ثلاثه ولا اربعه ولا شقي ولا سعيد ولا ذكي ولا غني ولا كل انت بتعرف ايه يا سيدي؟ بتعرف من ايه؟ من موجود علم قبل ان تأخذ قبل خلاص حته يحيى بقى اللي انت بتقول عليها دي ده نتيجه ثانيه، نتيجه ثانيه لان الحق سبحانه وتعالى اراد ان يجلي طلاقه قدرته في الخلق علشان ما تفهمش ان ما يخلقش الا على شكل كذا من اثنين يكونوا صالحين للانجاب والاكساب والترقيق بالبتاع والحاجات اللي زي دي. ولذلك لما جه يخلق خلق ادم بلا اب وبلا، وبعدين خلق حواء والاب هو اللي موجود، وخلق عيسى من ام دون ايه، وخلقنا احنا كلنا من اب وام. اذا طلاقه القدره تريد فيكون ابوين اجتمعوا بواحد هو ما فيش خالق يبقى علم. فالحق سبحانه وتعالى لما جيت للخلق يحيى اللي بنقول عليها دي اداني اعجازات متعدده. يحيى ده من المسألة زكريا ربه مش كده قال له ايه؟ قال له انا عايز انا بلغت وعايز زبية. قال له انت متى قالها؟ لا ده متى قالها حينما دخل على مريم فوجد عندها رزقا مش كده؟ قال يا مريم إنا لك هذا، وهو اللي كان متكفل به من اين جئت بهذا؟ شوف الرد بقى قالت هو من عند الله ولكن لك انت بس كده ان الله يرزق من يشاء وغير حساب. ساعة ما سمع زكريا الكلمة دي من مريم تنبه الى شيء وما كانش عارف ان ربنا بيرزق من يشاء، انما في فرق بين شيء في حاشية الشعور وشيء في بؤرة الشعور الان. هنالك يعني ساعة ما سمع هنالك ان الله يرزق الله. طب من الله تعالى الله برب المرتبة لا تبرد يرزق من غير حساب من يوم يا رب الدين والاباء قال له الدين ايه؟ قال له هنديك ولد. لما بشروا راح يدينا ولد برضه استحق لا قال له يا رب ده انا بلغت من الكبر هاتيه وامرأتي عاقر قال يعني كلمة دي غايبة عنه. شوف الرد كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. خلاص احنا العادة كنا قلنا زمان ان الناس يسمون اولادهم، اذا فتسمية الوالد او الاهل للولد بامر شرعي ولا لا؟ يجيب له اسم. بس الناس اللي بيسموا عادة يكون عندهم شيء من الايه؟ من الاستبشار باسماء. يقولوا يسموا الولد اسم فيه تفاعل، اللي يسميه سعد عشان يطلع ايه؟ واللي يسميه فضل عشان يطلع فاضل.
مش كده؟ إذا بنسميه بالاسم اللي هو ايه؟ يحب اسم تفاعل. لكن أول لما يسمي سعيد علشان ربنا يعمله سعيد، وبعدين ما يجيش سعيد يبقى شكل، لأن أنت اللي سميته، أنت اللي سميته. الشاعر العربي نفس المسألة العقدية دي نفس لطيف قوي، بيقول على ابنه وسميته يحيى. ليه سميته يحيى؟ عشان أمل من إيه؟ وسميته يحيى ليحيى، فلم يكن لرد قضاء الله فيه سبيل. يبقى هو بيسمي تفاعل عشان ايه؟ يعيش، لأنه يقول لك انه يعيش ليه؟ طب إذا كان ربنا اللي سماه يحيى بقى يبقى هيحيى ولا لا؟ بل بالغ في ذلك وقال ده هيحيى ولا يموتش أبدا. ليه؟ لازم يموت شهيد، عشان لما يبقى شهيد هيبقى حي، يبقى يحيى ولا لا؟ الله يعلم ما تحمل كل انسان وما تغيض الارحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. المقدار هي الكمية، او بالمقدار بقدر، كما كيفا زمانا مكانا مواهب مؤهلات، كل حاجة عنده تاريخ، كل حاجة كل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة، ما دام كل شيء عنده بمقدار يبقى ما فيش غير يغيب عنه ابدا. اللي هيحدث لأي إنسان بعد ما يتولد غيب لا يزال غيب، لأن ده مستقبل، إنما هو عالم الغيب ده هيطلع كذا هيطلع كذا هيطلع كذا هيطلع كذا، ونعمل له مكت. المكت ده لما تيجي تبقى الأصل كما أراده من الله. إيه؟ قال لك لأن حكم الإنسان على شيء له استقبال زمني، انت تكلمت في وقت ووجوده في المستقبل ما تضمنش ان يوجد لك ما يوجد في هذا الوقت. افرض انك انت عملت مكت للبيت وانت انا هعمله كده بالبرميل وهعمله مش عارف بالرطام وهعمله بالجرانيت وهعمله مش عارف ايه، عملت المكت على كده، وبعدين جيت في الوقت اللي بتعمل فيه العمليه ما لقيتش جرانيت، ممنوع استيراد الرطام، ما عندناش فساد، افتقرت ولا عندكش الفلوس تعمل بدل. كأنك قدرت في المكت اشياء تحدث في المستقبل انت لا تملك اسمائها مستقبلا ولا تملك حياتك لتعملها. انما اذا كان اللي بقى هو اللي عارف يبقى يقول ولا ما يقولش؟ يبقى يقول ليه؟ لان مفيش حاجه هتتأبى ايه؟ هتتأبى عليه، لان كل شيء عنده بايه؟ بمقدار. عالم الغيب والشهادة، اوعى تفتكر ان بس يعلم الحاجة اللي هتحصل دلوقتي، لا يخرق لك حجاب الماضي ويخرق لك حجاب الزمن المستقبل ويخرق لك حجاب المكان الحاضر، كل حاجة عنده ايه؟ عالم الغيب اي ما غاب عنكم والمشهود. تقول له طب ما دام يعلم الغيب تبقى مشهود له بالغيب ايضا، ده المشهود الناس بتشوفه. يقول لك لا، اكملك انت فاهم ان الله غيب، يمكن هنا بقى عالم الغيب والمشهد ده سايب لكم. قال لك لا، عالم الغيب والايه؟ عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. من اسماء الله الكبير، مش كده؟ ومش الاكبر. طب يقول لي احسن اكبر، لكن من الاسماء الكبيرة مش من الاسماء الاكبر. ليه؟ السبب ايه؟ ما فيهاش الا في شعار الصلاة بس. الله ما قالش كبير، الله ايه؟ لكن وصف العمل في الاسم الله ايه؟ كبير. قال لك لان مقابل الكبير صغير، فكل
كل شيء بالنسبة لموجوده صغير وهو الكبير. لكن لما تقول هو أكبر يبقى برضه التنوين فيه كبير برضه، بس هو قال لك لا يقول، يبقى المقابل فيه صغير، انما المقابل في آية بتها أكبر يبقى كبير. قال لك لا. طب اشمعنى بقى في صيغة الأذان آخر الله أكبر على الله كبير الاسم بتاعه؟ قال لك ايوه عشان الملحظ ده برضه، لأن ما دام الله أكبر بيخرجك من عمل. العمل مطلوب منك لأنك مخلوق لعمارة الكون، والعمل مطلوب منك لأنه هو المعين بك على العبادة. علشان تكثر عورتك لازم تزرع ولازم تهد مش عارف ايه تحلب وتمسك، وعلشان تقول تصلي كده ولازم تزرع وتاكل وتشرب. إذا فكل أعمال الحياة مطلوبة حتى لإقامة العبادة. فإياك أن تقول إن الله كبير والباقي صغير، لا، برضه الباقي كبير لأنه هو الذي يعينك على الغير، ولكن الله أكبر من ذلك. يبقى إذا فيه كبير وفيه إيه؟ أكبر تقال أنت حين يخرجك من مجال الحياة، لأنه عمل. العمل ده مطلوب لإمارة الكون ومطلوب حتى لإقامة العبادة. كيف تعبد ربك إلا بقوة؟ وكيف توجد لك قوة إلا باستبقاء قواك بالطعام والشراب؟ وكيف تطعم وكيف تشرب إلا إن حرست وبذرت وزرعت ورويت وإلى آخره؟ كل دي إذا اللي بيعينك على إيه؟ دي يبقى أنا ما بينقلكش من صغير إلى كبير، لا برضه ينقلك من إيه؟ تزكي الذات ولازم يكون عندك مال. طب تحج ازاي؟ لازم تكون مستطيع. اذا كل الوسائل اللي هتبقى تتقدم في حركه الحياه مطلوبه ليه؟ مطلوبه لدي. وما لا يتم الواجب الا به فهو ايه؟ ولذلك قلنا زمان ان الحق سبحانه وتعالى حينما نادانا لصلاه الجمعه اذا نودي للصلاه بالايه؟ فاسعوا الى ذكر الله وذروا ايه؟ الله. يبقى اخرجني من عمل، بس العمل بطل دلوقتي لان الصلاه موقوته لها وقت محدود، وبعدين لما اذا قضيت الصلاه وابتغوا من ايه؟ من الله. يبقى اخرجني من شيء، يبقى هنا لا يناسب الله كبير وانما يناسب الله اكبر، ليبقي كبير برضه الى عمل الايه؟ الى عمل الحياه. عالم الغيب والشهاده الكبير المتعال. متعال قال لك المنزه الذي تعالى الله يعني يتنزه، تنزه ذاتا وتنزه صفاتا وتنزه افعالا. اوعى تقول ان ذاته زي الزواج، اوعى تقول ان صفاته زي الايه؟ له سمع بس سمع يليق به، له بصر يليق به، قدرة له وجود يليق ايه؟ يليق به. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به. سواء منكم ساعة ما تسمع كلمة سواء يبقى على الأقل يجي اثنين، سواء زيد وعمر أو سواء زيد وعمر وبكر وخالد. ايه اللي انت تقوله؟ ما تجيش لأمر واحد أبدا. معنى سواء يعني اثنين أو أكثر، يبقى هم ايه؟ سواء. سواء منكم من أسر، ده عالم الغيب والشهادة. السر ده في عالم الغيب، يبقى يعلم ولا ما يعلمش؟ عالم ايه؟ سواء منكم من اسر القول ومن جهر به. في آية ثانية يعلم السر واخفى. دي لان كتير كلمة السر. هل السر هو ما كان في عندك انت ولا بدكوش لحد؟ ولا السر هو ما ائتمنت عليه غيرك؟ يبقى السر ان كان ما ائتمنت عليه غيره يبقى الاخفى يبقى اللي فضل عندك. طب وان كان السر بمعنى اللي عندك ولا قلتوش لحد ثاني يعلمه قبل ان يكون سرا. سواء منكم من اسر القول ومن جهر به. دي في عمليات القول وعمليات الفعل. ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. يبقى جمع العمل كله، لان احنا قلنا ان العمل شغل الجوارح بمتعلقاتها.
عمل اللسان ان يقول، وعمل الاذن ان تسمع، وعمل الانف ان يشم، وعمل الجلد ان يذوق، وعمل الايدي ان تفعل الجوارح. يبقى كل آلة لها ايه؟ لها عمل. كل ده اسمه عمل. عمل القلب النية اللي في قلبك دي هي ده عمل النيات، عمل القلب. الله. يبقى اذا ولكنه ينقسم، العمل ينقسم قسمين، مرة يكون قول ومرة يكون فعل. شوف كلمة القول بقى خدت ايه؟ خدت نصف العمل، لأن البلاغ عن الله قول، البلاغ عن الله ايه؟ وعمل الجوارح خاضع لنقول القول من الحق سبحانه وتعالى. ولذلك قال العمل كل فعل متعلق بجارحة اسمه عمل، لكن القول خد شطر لوحده والعمل بقية الجوارح. قال لك ليه؟ لأن عمل بقية الجوارح في إطار ايه؟ ما سمع من منهج الله وما قيل له من منهج الله. يبقى القول خد الايه؟ فيجيب القول من أسر القول ومن جهر به، يجيب العمل قال ايه؟ ومن هو سارب بالليل ايه؟ ومستخدم بالليل وسارب بالايه؟ بالنهار. اللي مستخدم بالليل دي برضه الا بقى مستخدم في الليل كده، ده لازم يعني يفكر في حاجه. يبقى دي بقى فيها اعمال كتير، عايز يسمع ان كان في حارس ولا ايه، يشوف حد مش عارف ايه، كل الجوارح ايه؟ بتشتغل في التكامل. سواء منكم من اسر القول ومن جهر به. ولذلك كان يجب ان يتنبه الكفار لامر عديد كانوا يسرونه في نفوسهم. لما ربنا حكى عنهم ويقولون في انفسهم، يعني ما قالوش للناس، ده بيقولوا في ايه؟ في نفسه. لولا يعذبنا الله، هم لا مين في نفسهم. طب مين اللي قال ربنا ما بالله لما يسمعوا كده هم قالوا في نفسهم هذا الكلام، كان يجب ان يعملوا ايه؟ يقولوا لما يقولوا الكلام ده ازاي قالوا في الحكايه دي؟ يبقى السر عيب ولا ما يعرفوش؟ ويقولون في انفسهم لولا يعذبنا الله. سواء منكم من اسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. سارب في السرب بتاعه يعني ظاهر له معقبات من بين يديه ومن خلفه. معقبات جمع مؤنث، المفرد استطاع ايه؟ معقبة. معنى معقبة يعني ايه؟ انتوا عارفين اللي بيسموها عندهم دلوقتي في الصلاح الحديث الدوريات، في دورية تيجي وبعدين ايه؟ دورية تعقبها. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام قال يتعاقبون فيكم ايه؟ ملائكة بالليل وملائكة بالايه؟ بالنهار. يتعاقب يعني دول يجي يعاقب ايه؟ له معقبات القول ايه؟ يعتقدون ان ياتي بعضهم عقب ايه؟ بعض. له معقبات من بين يديه ومن امامه ومن ايه؟ ومن خلفه. لان حقيقه الحفظ أم قال لك الانسان اذا كان سائل لا يأمن رصدا يترقبه ساعة ما يشوف يعمل فيه ايه؟ أو لا يأمن واحدا يتتبعه. إذا دام هيقول يحفظ يبقى يحفظ من كده ويحفظ ايه؟ يحفظ كده. له معقبات من بين يديه يعني يعتقدون بالليل ويتبعوا بالنهار. قال لك يجتمعون في ايه؟ في صلاة الصبح وفي صلاة العصر. إنما الوردية جامدة قوي بقى، من جماعة من الصبح للعصر وجماعة من العصر للصبح بتاعت اليوم. الوردية ايه دي قليلة ودي ايه؟ كثيرة. قال لك لا، لأنهم دول الحفظ ودول ايه؟ كتابة الأشياء.